بعد هذاك البيت الواعر ديال السرقات. oui. احسن بيت كاع انايا كاع شفت هذا العام انا هو هذاك، واخا تجيب meilleur ما يجبدهاش. وعلى l'extérieur du pied. تبارك الله، وكان من احسن اللعابه هو في الماتش. برافو عليك. كان من احسن اللعابه في الماتش. deuxième mi-temps. deuxième mi-temps. surtout في la احسن deuxième اللعابه mi-temps. صراحه. surtout في la deuxième mi-temps. انا اللي قلت لك اهم حاجة عندي اخويا نبيل والله ما النتيجه، هو كيفاش بانت الفرقة على المستوى التقني. واش حنايا نقدروا نقولوا على راسنا على اننا نقدروا ننافسوا على شي حاجة هذا العام ان شاء الله؟ ولكن اخويا حمد، اسمح لي نقاطعك، الا شفتي هذا ال niveau اللي شفت فيه الرجاء اليوم، نقدر نقول لك تنافس على ال championnat، وعندها اهم ماتش هو الماتش الجاي اللي يكون لا تمتحن في راسها، لاعب مع فرقه اللي صحيحه كاليفار. غتشوف راس الرجاء، خاصنا نقولها ماشي نقولها فاس، شي الراجل ربحات الماتش ديال ليفار، واخا الماتش يكون صعيب غتنافس على ال championnat، surtout بهذا ال niveau اللي شفناه اليوم، باش ما نكذبوش. راني فرحان اخويا سعيد. فهمت. ومرتاح للاداء العام ديال الفرقه، ومرتاح للادارة التقنيه، ومرتاح للخيارات اللي عنده، ومرتاح لل banc de touche اللي كيدخل حتى هو. حتى علاش هو باش دخل المدرب اليوم بدلوا من الرجاء، بدا بساخو وبدا جابوا la forme ديالو. اكبر.